هنا رفعت العلم. لا صدق لا، هاي هنا كنت العب توكي. رفض شديد من العائلة دخول معهد الفنون. طبعا مين تدري بنتك وين تداوم؟ عندك علم؟ معلمه شديدة. ست سعديه. منا بيتنا، هناك دكان ابويا. دكان مال شنو كان؟ دكان نجاره. يا هلا هلا احلام عرب. قلب قلب قلب. شو ساعتك قصيرة سعدي؟ شلونك؟ هلا حبيبي. الله يخليك، شلونك؟ شو اخبارك؟ الله يعطيك الصحة. رحمة على ذاك الوالد. رحمة على امك. اخذت المهنة ها؟ هاي القيصريه بنوها جديد. لا لا يعني هسه قلبي قام يدق والله العظيم. يعني هي اسمها جديد حسن باشا، يعني كانت منطقة بشوات. بالنسبة لأحلام عرب والأعمال الإخراجية، أيام الأسبوع الثمان هي بدت من الأم، ليلة لشبونة، ماركيز، روايات يعني أجنبية. بس أنا أعتقد من تقرأ الرواية العراقية الآن لا. آلهة الكتابة عند السومريين. نسابة. هذا الاسم سرق من أحلام عرب. أكو أشياء أخرى سرقت؟ هاي شلون توصلت لها؟